تاع سبان، ما فيه حتى republication، ما فيه ولا شيء. هذه راهي هاد الايامات راهي على الموضه، على الموضه يجيو ب profil نقي ويطلع زعما شغل يتيم الوالدين، لا ام لا اب، ما قراش ما شافش، اول مره يطيح في اللايفات في التيك توك ويطيح عندنا حنا المجرمين، فهمتني؟ انا هادي حنهبل منها هادي، اقسم بالله. في live صرات شحال من خطره، وفي live ك صرات شحال من خطره، و remarquيتها تاني عند دانيال. قسما بالله كي نروح نضرب طله في ال profil تاعو نلقى ما عنده حتى فيديو، يدير غير اعاده نشر وشنو؟ القران، السماء، البحر، فهمتني؟ كامل بنفس هاد العفايس، اقسم بالله. راهم خوتي يديروا عندي سؤال صغير لا بغيتي. يديروا الدعوه الاسلاميه. تفضل. عندي سؤال صغير، سمحوا لي. هذا زعما اللي طلع معانا ماشي faux profil تاع بوريطه؟ parce que صوته حنين كيما بوريطه والله. هذا هو اللي في سب الشوف. بوسماحة والله لا. تفضل خويا دانيال. الا سمحت، راه عاود طالب guest، والله غير عندي واحد السؤال نسقسيه قدام 1300 واحد. طلع خويا دانيال. غلط، الا راني غلط يعني. انا لا تعريت له ما تلوموش، هم يقلقوني، انا نقول لك الصح. عمي احمد اصبر نهبط. بلا عقل عمي احمد، بلا عقل، بلا عقل، غير بلا. احنا شوف شوف يا الاخوان، يا الاخوان، جزاكم الله. مرحبا بك. ايوا دقيقه دقيقه، شوف انتم دابا تطرحوا لي في الاسئله. اصبر اصبر، نهضر. اصبر، اسمع يعني اصبر اصبر، انا طلعتك، انا طلعتك. كل واحد، كل شيء. اسمع، في نقاش محترم. كل ناس حسبه امام. اسمع لي، اسمع لي، اسمع لي، اسمع لي، على بالي، على بالي. الحمد لله على نعمة يوم الحساب. حتى محمد. الحمد لله على نعمة الجنة وعلى نعمة النار. كل من يتكلم، كل من يتكلم في اعراض الناس بالغيبه سيحاسب امام الله. ما غاديش تبغوا المعقول. انا نحمد الحمد لله. اسمح لي، انا اللي درت له mute parce que مش راح يحبس. الحمد لله على نعمة يوم الحساب. كل ناس نحاسب امام الله، الحمد لله. دير روح هو ما نرسل عن فروخي وقول لها هاد الهضره هادي، جاي تعقن عليا، دير لي الدعوه الاسلاميه هنا. بلع فمك انت. الملك قال لك ما تعيدش، صبحت ما معيد. انت تعرف ربي والملك نتاعك تدخل في العلاقه بينك وبين مولاك. قال لك ما تعيدش، صبحت راقد. انت غدوه لو كان يقول لك الملك نتاعك يلا ندخلوا في حرب مع الجزائر تنوض بلا عزرينك. جاي تسربي لي النفاق تاعك هنا. روح طلع قولها لرضوان فروخي، ولا طلع قولها للصنايبي، ولا طلع قولها لابرنوس، ولا اللي قال لك اين تبون. انا راني نوري لك تبون، شا راني نقول لك؟ راني نوريك صلاحك. نحن اخوه في الحمد لله انه سيكون يوما للحساب باذن الله كما وعدنا رب العالمين. ونهار يكون يوم الحساب هدايا، الملك محمد السادس راح يتحاسب على دماء خوتنا الفلسطينيين والدعم اللوجستيكي اللي راهو يقدموه للصهاينه وكل من والاه، وكل من والاه. كل ما اللي راهو يقول عاش الملك راهو يتحاسب معاه على واش راهو يدير محمد السادس يوم القيامه. الحمد لله اللي كاين يوم راح يتحاسبوا فيه الناس. تفضل عمي احمد، اسمح لي. هادو تعرف كيفاش؟ هادو قسما بالله غير مليح ليهم محمد السادس هذا اللي راه يدعي بانه امير المؤمنين. انت ما قاستكش هذه ورحت ت manifester وتقولوا كيف تدعي، كيف يعقل انك امير المؤمنين؟ ها وتروح يعني تمزج بين الاذان والموسيقى، وتروح تطبع، يعني تقوم بالتطبيع وتقتل خوتك في غزة وتشارك وتلطخ أيديكم كلكم بدماء خوتنا في غزة، وتقول له يعني هذا أمير المؤمنين اللي ضل خابط ساك سكران في باري. هذا كاع ما قلتلوش بلي خاف من ربي، ما قلتلوش بلي خاف من ربي وراك حتتحاسب. أنا شوفوا خوتي، أنا نتكلم على نفسي، أنا المراركة بالنسبة لي ماشي مسلمين من الآخر، أقسم بالله ما مسلمين، لأنه المسلم ي révolte. هاليكم خوتي النفاق كي داير. شوفوا التعليق اللي داره البترول الجزائري في إسرائيل. شوفوا ولاد المنافقين، انت مشي بنادم وما عندكش مبدأ. أنا كبوسماحة أقسم لك بالله العلي العظيم كمواطن جزائري، لو كان يهبط لي المال الصفر منا الموت الكحلة. ما نطلعش عند مروكي في منصة ونبقى نستعطف فيه بالنفاق. تسمع بها تعليم متواقف، عليم متواقف، نطبقها لك هنا في الواقع وفي المواقع. اقسم بالله الموت الكحله، وما نتخلاش على المبدا تاعي وما نتخلاش على الكرامة نتاعي، ونطلع عند منصة نتاع واحد عبد ولا واحد نعتبره عدو ونتنافق باسم الاسلام. يا المنافق جاي طالع هنا، الحمد لله اني رخصتك وما لعبتليش على العاطفة، الحمد لله هذه الحاجة اللي مليحة فيا. هما عم بتلهم بوسماحة، عم بتلهم حنا حنان، حنا حنان على بعضنا. كي تشوفونا طيحنا، سامحة الله بنت شهادة، كي تشوفونا طيحنا دمعه في اللايفات، طيحوا دمعه على شهادة، نطيحوا دمعه على بعضانا، فهمتوا؟ باش نطيحوا دمعه على المروكي والله ما تطيح غير ما كان له، اقسم بالله من الاخر. زعما انت راك جاي لهنا تستعطف في بوسماحة parce que بوسماحة راه يوجع فيك ليلا نهارا، قال au moins calmez السيد هذا راه مؤمن باين فيه الخير وفيه الرحمة، والله ما يرحمك اقسم بالله. وتجي تبوس له رجليه حاشا السامعين، وتبوس له يديه، اقسم بالله كل ما تزيد يطلع واحد كيما انت غير يزيد لك اكثر. كيف كيف حنا بالنسبة لينا الجزائر خط احمر، ما كاش اللي يفوت قبل الجزائر. التعليق اللي كتبه لي قال لي بوسماحة مصيره جهنم. جهنم. راك حاسب جهنم في بوسبير، راك حاسب جهنم هذه البرلمان تاع المروك فاتح تاع حرام عند ماكرون. اي complet جهنم، كاش ما خلاو لنا بلاصة les Marocains، complet جهنم. يا هو ملي تكومبليتات، الا كانش راح ندخلوا جهنم يزيدوا يخلقوا لنا وحده جديدة، déjà complet. عم بالك المخلوق ثاني خرجت ندور برا، منافقين. عم بالك انا ما كانش حاجة تهلكني، قلت الانسان المنافق كيما هذاك السيد اللي راح راكم تسمعوا فيا. عاد احمد وتعاود تقدر تحبس اش على القروه. حبيت نقول المراركه نقطة على ولدي، سامحوني نهضر دقيقة ونهبط. تفضلي الاخت بنت شو، استعملي حق السيد وراكو كيما الفيتو، كاين حق الفيتو انتم. حبيت نقول لهم ربي سبحانه وصانا على تحرير الرقاب، والجزائريين خذاو بالوصية، ورانا حابين نحروا رقاب العبيد والعياشة، حابين نفطنوهم، حابين نكاكوهم باللي راهم كيما بكري وقت العبودية والطبقية راهم كيف كيف. eh ben normalement يشكرونا ويبوسونا يدينا كيما يبوسوا الملك يديه، ويقولون يعطيكم الصحة راكم تفيقوا فينا. حنا المهمة تاعنا تحرير الرقاب وفقط. وحبيت نقول لهم أسلوب النفاق اللي دايما تعاملوا به، تهضروا زعما غير بالعقل وتدسوا السم في العسل كيما نقولوا حنايا، ويهضروا زعما باش كانوا يتفاهموا ذاك النهار في ال live، يقولوا باش يسمعوا الدول الاخرين نهضروا معاهم زعما بالملاحه ونخلوهم هما يسبونا باش نبانوا باللي حنا متربيين عليهم. mais العرب عارفينهم باللي المروك اغلبهم لا مخ لا قرايه لا حتى ما فالحين في والو. المروكي ما راهو فالح في والو، فالحين غير في الخليج والدول الاخرى يداوي الشر. وهذه هي دعاوي الشر هذه هي. السلام عليكم. بلادي الجزائر راني فرحانة بزاف. السلام. دقيقة العلاوي. العلاوي خليني نعبر على شعوري، راني في بلادي، راني فرحانة والحمد لله. نتلاقى بك بنت الجزائر، نتلاقاو ان شاء الله. لازم نشوف ان شاء الله ونروحوا للحدود نجيبوا بهم الوقت باذن الله. نروحوا نضربوا دوره عند بوسماحة. يلا عند بوسماحة voilà. والله مرحبا بكم، انتم معنا دانيال، راه عندكم حق سيد دانيال. دارين الحدود، خلينا نروحوا لتما نجيبوا بهم الوقت شوية. المهم خاوتي يعطيكم الصحة، يعطيك الصحة بوسماحه، وراني ندير لك j'aime قبل ما نشوف الفيديو، قبل ما نسمعو j'aime direct، parce que على بالي بلي انت والاستاذ مصطفى بونيف والاخت بنت الجزائر وكامل اللي يدافعوا على الجزائر. الله يا بوسماحة. ونعم للفتنة، نديروا اليد في اليد للفتنة، وهذه هي parce que راهم كثروا على ما وصاوهم. ونقول لهم باللي تبون راهو à l'aise، راهو لاباس به، يحكم في شعب واحد ماشي في زوج. يحوسوا غير على محمد السادس ونراه بزاف عليهم، ولا بالوذنين ولا اختو هذيك اللي راسها كبير وجهها كبير. المهم. تهلاو في رواحكم. صح وجهه كبير على la tour Eiffel. معليش، أي بسلامة. راه من سابي في وجهي في وجهي. وسماحة ن profiter خو، لا غير ن profiter. والله الا كنت باغي نقولها في بلاصتك باش ما تقوليش بوسماحة لربما بخيل. خوتي بنت الجزائر راه حاطه فيديو، ماذا بكم الله يرضى عليكم الا بغيتو تسينياليوه. يا لطيف، لا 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 لا، باش يروح لنا ال signal خاوتي، والله ما يطلعوا، والله ما يطلعوا خاوتي. والله الله ينوركم تعيشوا. هذا الاخراني سيو نظفوه شوية، ديروا شوية تعليقات شوية كذا باش يطلع. الله ينوركم، جزاكم الله خيرا في ميزان حسناتكم. العلوي خوتي، فضلا وليس امرا، ساره بنت الجزائر راه اختنا وغنيه عن التعريف. الفيديو الاخير اللي حطاته اذا بغيتو ال signal partage. العلوي. السلام الاخوان، كل شيء مزيان بخير؟ عليكم السلام ورحمة الله. لاباس عليك؟ سلام. الحمد لله. اولا عاش الملك، وثانيا اين تبون؟ يعني والله يا العلوي خويا ما دسيت عليك. اين تبون؟ يعني الخوادريه الجزائرية كدوي علينا باحتقاء، يعني بهذيك الكلمات. واخطيكم من la jalousie، يعني والملوك اصحبي الملوك يعني. نزلوا بسمحه، نزلوا، اسمح لي ما ديرش non non non، لازم العدالة تكون عندك في ال live. علاوي خويا هادو les vidéos رانا نجبدوهم من الارشيف. شت كي تكون تفرج كاسيطه تاع العرس بكري les cassettes vidéo هادو تاع بكري، هادو ما ديروش علينا. هادي في الاصطناعي. ماشي بالذكاء الاصطناعي، هادي قديمة، هادي تاع 2021 ولا 2022 الله اعلم. زيارة الرئيس التونسي قيس سعيد الى الجزائر، هيا رانا نصبروا بها رواحنا، تعلمنا منكم. تبارك الله الرئيس ديالكم، تبارك الله تبارك الله تبارك الله. تبون في العيون. وانا والله ابو سماحة خاي، يعني درت ممكن ندير نداء الخوتي العياشه، راني عملت صفحة على الفيسبوك نطالب فيها الحكومة المغربية للتعويض بسبب الشتم والسب، يعني نطلب منهم 20,000 درهم يعني تعويض، ولا ممكن يعني الحكومة المغربية تعوضنا، وخصني يعني مبلغ من شكون سبكم العلوي؟ شكون سبكم؟ العلوي انت عاقل، راه كاين واحد اخر ادريس العلوي يسب، نطلعوا واحد عاقل وواحد يسب، انت يا عاقل نطلعوا واحد يطيح لنا. شكرا. لا لا لا. oui السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. خويا ابو سماحة تحياتي، vive l'Algérie والله يرحم الشهداء، وخوك المغربي اللي طلع معك المرة اللي فاتت. الله يعطيك الخير خويا العلوي، عرفتك غير بغيت ندير لها. والله لا احبك في الله يا اخي، واحبك في الله، ربي شاهد على ما اقول. واش السي لي ما خو ابو سماحة؟ يا خويا هذيك للبروباغندا هذيك تاع اين تبون اين تبون، رانا نصبروا رواحنا ب les vidéos. بصح واه حنا حايرين اخويا، مع ملكنا غاب، حنا دائما غايب. ايوا بغينا واحد نديبانيو شوية هكذا، ايوا لقينا عمي تبون لا غالب. والله يا خويا ادريس، انت راك خونا وعزيز علينا، ما قبل ما نقولوا هذه تاع مغربي جزائري، انت اللي تنطبق عليك الكلمة تاع كتجمعنا كلمة لا اله الا الله محمد رسول الله. العياشه هادو اللي سليمي والفيزازي ودخلوهم في حيط، اين تبون اين تبون اين تبون. والله نخليو كاع هاد الحرب الاعلامية جانبا وهاد الامور هادي، واش هو الاحساس نتاعهم؟ باغي نعرف الاحساس نتاعهم كي يشوف هاد اللقطات هادو، هاد la vidéo اللي راهي عرض علينا خونا دانيال، باغي نعرف هذاك الاحساس، باغي نعيش هذاك الشعور. نشوف منا الفيديو تاع منار سليبي يقول لي اين تبون، ونشوف الفيزاز يقول لي تبون متواجد حاليا بمستشفى بالمانيا، ونشوف هذوك les vidéos تاع هذوك المرتزقة، ومن بعد نتفرج في هاد la vidéo هادي، واش هو الاحساس نتاعه؟ لا هو قال لك كاع مات قبيلة، الله يطول عمره، قبيلة قال لك كاع مات كاع، وراهم يديروا كاع واش حسرة. هذه من بين الاقتراحات اللي دا هما قالوا لهم راه محاصر حاليا في قصر المراديه وحظر التجوال في شوارع العاصمة. قالوا لهم اغتالوه، انقلاب عسكري، الحراك، ستشاهدون الجزائر. داروا لهم واحد العناوين. شنقول لك، معليش، انا العياشي هذا لربما غبي، راهم يستغبيو فيه. المخزن هذا راه يحوس على فرصة باه يكسب شوية نتاع الوقت. راه يسطالي كما نقولوا في اسرائيل، راه عاد تسطالي في روحها. هذا الكيان الصوصي هذا راه عاد يسطالي في روحه في المروك. راه المخزن يعني راه يحوس يربح ولو القليل من الوقت. العياشي هذا نفرضوا انه ضحية واستغباوه، استغباوه هاد المنصات وهذا المخزن والاعلام المخزني استغباه. اليوم كي تشوف هاد اللقطات هادو. شوف خويا بوسماحة، ماشي استغباه، بعدا سحب هذه الكلمة. هو العياشي تولد غبي، كي تولد شاف promotion هذيك شغل promotion راني دايرها لهم. ما راني عارف باللي العياشي يعرف الحقيقة ويغض البصر، بصح نديروا لهم promotion زعما هو ضحية، نفرضوا انه ضحية. يعني اليوم هذه مشي زعما ضربه اللي هكا يشوف الحقيقة. لا ما يشوفش، هذا ما يتفرجش هو في هذه الحوايج درك. لا هو يطفيها ويرقد درك. اليوم جاتهم مساء الخير ابو سماحة وشكرا. وعليكم السلام ورحمة الله خالتي، مرحبا. اول مرة نطلع عندك، اول مرة نطلع ان شاء الله ما تكونش اخر مرة خالتي عيشه، ومرحبا بك. يعيشك اخويا. والله يا اليوم جبنا لهم la crise cardiaque للمخزن، للعياشه، البني صوص، للاعداء اللي راهم هنا في فرنسا. جبنا لهم crise cardiaque بهذا الصور وبهذا الشيء. ها هو الرئيس ومنور وجهه الله يبارك. واش تحبوا de plus؟ وجهه منور، وجه الخير. خالتي عيشه نقدر نطلبك حاجة؟ خالتي عيشه نقدر نطلبك حاجة الله يعطيك الخير؟ شكون انت؟ غير مهم، غادي نطلبك حاجة وتقولي لي يرحم والديك. ما نطلبكم حاجة، ناس فرنسا وانا ديما نقولها وناس اوروبا، بالله عليكم قاطعوا السلع الصهيو مغربية، قاطعوا الريستورات، قاطعوا هذيك، تمشيو تلقاو Maroc مكتوب هذيك، راه كل شيء ماشي يقتل خوتنا الفلسطينيين. بالله عليكم قاطعوا. شوف انا نشري غير عند الجزائريين، وسلعة مروك عمري ما نشريها في حياتي. انا راني مروكي وراني نقولها لك، انا مروكي وراني نقولها لك بالله عليكم ما يهمنيش. شوف انا عندي Maroc n'existe plus، عيطوا لها اسرائيل الجديدة. Exactement، متفق معاك اخالتي، متفق معاك. حنا نديروا لكم سور تاع 10 مترات بربي ان شاء الله، حدود الكل نردوا 9 ولايات تاعنا ونديروا لكم الحدود على 10 مترات تاع la hauteur بربي ان شاء الله. والله خالتي عيشه الله يرضى عليك، ممكن تدعي لسيدنا ان شاء الله بالشفاء. على العلوي نعم الشريف، نعم الشريف، قبل ما تتكلم العلوي. نعم خالتي عيسى ادريس هذا اللي راه منا العلوي، هذا حر، هذا مواطن مغربي حر انفصالي. بلع فمك العلوي، اسكت علينا دروك نبقاو نقمعوا فيك. خلينا راه معنا خالتي عيشه دوك هي تبقى معك. وهذا العلوي هذا من العبيد نتاع المخزن. يا لطيف، وكيفاش طلعوه ابو سماحة؟ هذا نطلعوه باش نمدو image حقيقية على العياشي كي داير. هذا يعجبني، طيب فاش يعجبني خالتي عيشه يحب يدي الرخص، هذا الرخص يعطيك الصحة. هذا نمد عليه صوره على المروكي كي داير. هذا دروك شوفي خالتي عيشه الله يبارك. شوفي خالتي عيشه، خالتي عيشه الموسيقى دانيال، موسيقى دانيال خويا الله يرضى عليك. الموسيقى نمتعوا معنا خالتي عيشه، راه عندنا ضيفه اليوم في ال live. ماشي مشكل. خالتي عيشه شوفي يا دانيال واش راك؟ شوفي خالتي عيشه والله غير لاباس خالتي عيشه الحمد لله. وانت؟ اسمعي خالتي عيشه، اسمعي شوفي خالتي عيشه، خالتي عيشه اسمعي، اسمعي دقيقة برك خالتي عيشه، دوك نورولك شكون العلوي. علوي راك تسمع فيا؟ ايه. اذكر هبل، اذكر هبل. عاش الملك وتبارك الله عمر سيدنا ولا سلمان ومحمد دعلان ومحمد الخامس. هكذا اذكر هبل، زيد زيد زيد. هبل هبل. الملك استغفر الله سيدنا. استغفر الله. هبل هبل. استغفر الله يا ربي. خلاص اشرب بالماء، اشرب بالماء العلاوي، اشرب بالماء، اشرب بالماء. خلاص خلاص اشرب بالماء. دعي معايا، دعي معايا صحيح دانيال العيشه، صحيح. دعي معايا العيشه، دعي معايا الله يرضى عليك للسيد. يا والله الله لا يفرحكم. لا لا. دانيال من الكبار. لا لا يفرحكم. لا ان شاء الله نسمعوا بموتكم في اقرب وقت. حشوم امين. عليك الشريف، حشوم عليك، نمشي فيك la jalousie. تحشموش. شوف شوفي نقدروا لا jalousie. نسامحوا. شوف تحب رايي انا ننجم نسمح لكم كلش، اما باش تبعتوا ولاد المروك يقتلوا في ولاد فلسطين هذه ما نسمحوها لكمش دنيا واخره. خوتنا هذوك. ديرها مليح في بالك. هادي الشي اللي درتوه، الشي اللي درتوه، تبعتوا ولاد المسلمين يقتلوا المسلمين في اسرائيل، هذه وين صرات يا جماعه؟ حتى شفناها لعندكم. تزيدوا توري وجوهكم. كان نخبي وجهي افي، ما نزيدش نوري وجهي الى يوم الدين. C'est pas possible. شوف شوف الزعيم تاعنا، شوف المشية تاعو. لا الزعيم هو محمد السادس. Jamais. اخ على ميمي six، اخ على ويلي ميمي ويلي six. ويلي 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 ويلي. نندب على ميمي six تاعك، نندب على ميمي six. يما العزيزة، يما على الرونديلا، يما على ويلي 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 ويلي. الرونديلا تهضروا بها. اخ اخ. حشوم عليك والله بالرجوله، حشوم عليك. شوف شوف حنا تاعنا، شوف شوف حنا تاعنا كيفاش يتمشى 80 سنة، والله ما تعطيه 80 سنة. والذكاء الاصطناعي هذا فوتوشوب. Jamais. شوفوا. وديال دانيال. شوفوا غزالي يتزابل الورد واتو. شوف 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 كيفاش جاي، شوف شوف الزعامة في المشية تاعو، شوف. خالتي عيشه ايناس ذيزم ذيزم. Bien sûr صيد صيد مصيودة، صيد مصيودة. هاو قيس سعيد ورينا لكم باللي ما هو لا في الالمان، ما هو لا في الكوما، ما ماتش، ما تقفلش عليه السعيد شنقريحة وفي الحبس كيما كان يوجد باش كل شي يفوت. ها اليد في اليد توانسة خوتنا، كل شي باش يفوت بخير. شوف شوف الإعلامات وشوف رايحين نحلو حاجة، la foire internationale algérienne africaine، وغير المغاربة اللي ما تشاركوش فيها، ماكوش منا خلاص، ماكوش منا. لكم دينكم ولينا ديننا، لكم دينكم ولينا ديننا. نعم وخالتي عيشة نعطيك منا 6 شهور. الصليب الأحمر كيجي الحدادة بين المغرب والجزائر، نعطيك 6 شهور. العلوي العلوي نهج نهج، راه معنا خوتنا نعطيوهم الكلمة، خونا طونطون، خونا فتحي، وعمي le résistant عمي حسين، مرحبا بك. من بعد خالتي عيشة احكي لهم وزير الخارجية أحمد عطاف لما قبل رأسك في إيطاليا. ايه خويا، انا لما قبل راسي احنا باش نوريو لكم باللي احنا الشعب، الحكام تاعنا يقادرونا، الحكام تاعنا يقادرونا، يسلموا هما على رسالنا، ماشي حنا اللي نبوسو اليدين ولا نبوسو الرجلين كيما نتوماك. حنا الشعب عندنا قيمة عند الحكام تاعنا، ديروها مليح في بالكم. وحنا نقدروا حكامنا، حنا نقدروهم. حنا عمي تبون نديروه عمامة فوق راسنا، وعمي شنقريحة نحطوه في ممو العين أو يستحفظ علينا. وزير الخارجية أحمد عطاف في زيارة تبون إيطاليا راحت له خالتي عيشة والله قبل رأسها مرتين. ايه تحب ولا تكره ولا نقبل. خالتي عيشة ما تعرفينيش وانا نعرفك مليح مليح. Peut-être خويا العزيز. الأحرار شريق الأبطال. طز فيكم، طز طز طز. خالتي عيشة le 19 mars tu étais à Paris. Oui. Eh ben, je t'ai parlé, قصرنا شوية. Peut-être. Ah ouais, moi je te dis sûr, moi je sais peut-être. Je t'ai connu. والله يا ما والله. تعرفينيش، انت ما تعرفينيش، ما تعرفينيش. Tellement نعرف الناس. وانا جيت مع un groupe من بريطانيا spécialement le 19 مارس. Ah oui, d'accord, ça y est, je vois qui c'est. واش نقول لك، ça me fait plaisir اللي عرفتك. شوف شوف، المراركة موتوا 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 موتوا، وراه ميمي سيس تاعكم شو تاعنا، شوف ميمي سيس اصغر ويبان شيخ كبير من على تبون، تحلف عليه 100 عام. شوف حنا تبون papiche papiche و beau gosse، شوف النور اللي عليه، شوف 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 النور النور. كنت تشوفي كي كان صغير خالتي عيشه. Il était beau, oui. Il était beau. هيا شوف، الله الله، شوف ديك الوقفة وذاك القد. سيدنا كي كان صغير كانوا يعيطوا له الغزال. آه، نندب على أيامي وعلى سيدكم، نندب على أيامي وعلى سيدكم، كان يعيطوا له الغزال، اللي يكون غزال يولي واش يدير؟ قلت غزال، كان قلت غزالة نجم نفهمك. حتى الاخت كاينه واحد الغنية مغربية ديالي لما قنين الزين يحمر على سيدنا هادي. لا لا لا، jamais المقنين الزين تاع الجزائر، سرقتو كلش يا السراقين، الاثر تاع الجزائر، التراث تاعنا والاثر تاعنا تقولوا تاعكم. لا لا، ديالنا، ديال محمد الباجي الفاسي. لا لا خويا، لا لا خويا العزيز، بكري فاس كانت تاع الجزائر، حنا المغرب الكبير، المغرب الكبير العاصمة تاعو كانت في مدينة بجاية، المغرب الكبير احنا كنا نتحكموا فيكم، الفاس تاع الجزائر، مكناس تاع الجزائر. روح نعطيك l'ancienne carte géographique، روح نعطيك التاريخ، تسع ولايات. درك نتمو برك واش عندنا نبنيوه في المستقبل ونردو تسع ولايات تاع الجزائر تاعنا. حبيتو تعطيهم بالتي يحسن، الله يبارك، خليناهم لكم وقلنا انتم خاوتنا والعرب ومسلمين، ما درك باش يديوهم اليهود. الجزائر أبلا أبجل بأرضها، حنا أبجل، حنا ناسها وتاعنا الجزائر تاعنا، هادوك تسع ولايات تاع الجزائر اللي نحات فرنسا نردوه. فرنسا ما تتحكمش في الجزائر، حنا نتحكموا في أرضنا وحنا نتحكموا في المستقبل تاعنا، ماشي ما نجيبوش الناس يتحكموا فينا. عندنا رجال، دولة برجالها، الدولة بجيشها، الدولة تاعنا بشعبها، وحنا الجيش والشعب خاوة خاوة وما تفرقنا حتى عداوة. نجمو نقولوا في بعضنا، بصح jamais jamais نبلعو رواحنا بيدينا، نهزو بلادنا وهزو علامنا، نبنيو المستقبل لولاد ولادنا. شي كيما نتوما راكم، ندبلكم ميمي سيس تاعكم، ندبلكم ميمي سيس، ما تنساش ميمي سيس ندبلكم. باعو كلش ودرك يجيوكم بني صوص يعطيو لكم العقد الملكية اللي خلاو في 56 كي بعتهم. خالتي عيشة، نضلوا نقولوا لهم باللي ميمي سيس باعكم وهما ماهمش مصدقيننا، ما على بالهمش باللي باعهم. آه bien sûr باعوهم مساكن، باعوهم ça y est، ما بقاو لهم والو، ما بقى لهم والو. واش بيك هذاك النهار بوسماحة، ما نعرف لا سمعت، 3500 Israéliens دخلوا المروك، عطاو لهم la nationalité marocaine et les passeports marocains. يا بلا قسمكم ما تدخلوا للجزائر. وهذا الدليل. هذوك وهذه الكلمة، اسمعها دقيقة، هذه الكلمة والله غير تستاهل عليها هذه ها. عايشة. صحيح. خاطر خالتي عيشة. صحيت، اقسم لك بالله بالادلة والبيان، 3500 israéliens اعطيتو لهم la nationalité marocaine باش ديروا لهم الفيزا يدخلوا لفرنسا، زعما يجيو للجزائر. Eh ben جميع من passeport marocain interdit عليه يدي الفيزا، لا من فرنسا لا من ailleurs. وانا والله كنت حاب نجي نشوف بوسماحة والله ما ودانيال. تدخلوها، يا والله ما تدخلوها، ما تشموا ريحة الجزائر، الاكسجين تاع الجزائر ما نخليوكش يا اخي تاع سيدي ربي، والله ما تشموها، والله ما تدخلوها، والله ما تشموها. نقول لكم ها حابين احنا ما تحشيوهالناش كيما حشاوها لكم ليكم، mais six حشاها لكم، جابوا لكم عقد الملكيات، عاد يقول لك تاع جدي الارض، اي عندي العقد الملكية تاع جدي، تفهم واش هو؟ طز طز فيكم لا تديوها. هادي انت تخرجني من رزقي ديال مامادو. انت تجي تخرجني من رزقي اللي ضيعنا عليه 5 ملايين. خالتي عيشه، هو او هرب او هرب. هو طردت هذا العلوي باش ما يطلعناش la tension هنايا. غادي نجيبوا واحد مامادو ويهضر en français باه يسلخهم. مامادو مليح لهاد اللقطات. لي مامادو يتفكروني sur نهار 2021 خرجت معاهم في la République وعطاوني الميكرو، يا ولي هضرتو بزيا ما كانتش فرنسا وما ما سجلونيش. عمر الطاير وكان طيرني في نهار صاحب، علاش نلقاها ونبعثها لك ابو سماحة، اسمعها وحدك. هذا واش عندي نقول لك، لو كان طيح في يدهم والله غير je serai expulsé قبل l'Algérie. يقول لك بسماحة نقول لكم تحياتي، ولكن راك داير واحد ال défaut بصح، راك داير واحد الغلط اخويا بسماحه، راك اصاحبي العياشه كاع ما قعدوش يبانوا، عيب عليك اصاحبي. انا والله الا قلت لهم راكم سامحين، قلت لها تقدروا تكتبوا اين تبون، قلت لها ما عندكم علاش تحشموا، مادام عياشه ما عندك علاه تحشم، تقدر تكتب، حتى دروك يقدر يكتب اين تبون. يقدروا يكتبوا الكراغيله الحليب باش ماشي مشكل. يكتب هنا طابور الحليب، اعطيني رئيس قبل سنة 1962، يكتب رقصة حسني، الحاجة اللي تصبره وتكالميه، l'anesthésie اللي يبغي، هيا هنا حسيبها الله، والله ما كيلو. والله الا offre مليحة هذه يا صاحبي، وانا ما كانش على بالي بهذه القضية. ادريس، واش دير لهم هذه الصورة هذه؟ واش دير لهم هذه الصورة هذه ادريس هذه؟ براكه هذه. ايوا داك الصنايبي وهذوك يمكن ما غاديش يبانوا كاع، حسب سيمانه ما كانش اللي غادي يبان. لا لا لا، العياشه دوكا واش راهم يحسوا كي يشوفوا هكذا تبون مع الغزواني ومنا في الجزائر؟ العياشه دوك راه باغي يكتب وايده تقالت، فهمت؟ باغي يكتب وما لقى ما يكتب. ما قدرش يدو، على بالك يدو صباعتيه راهم يسطروا، ما قدرش. والله غير نقول لكم الصح، شوفوا حاجة انا قلتها لبوسماحه plusieurs fois، يمكن ما عرف هو يمكن. يا خويا احنا نطلب منكم حاجة، ديروا عشاء، ديروا لنا عزاء، جنازه غائب، الله يرحمكم الوالدين، هذا الشيء اللي نطلب منكم انا. جنازه. ها. كي تهبط خويا دريس دخل للحساب هذا، الفيديو الثاني ولا الثالث، درت له جنازه بالقراءة جماعية على طريقه الشرقي. لا لا، انت خصنا ندخلوك للحبس في المغرب، انت خصنا نجيبوك. اسيدي حفظكم الله وتحية للجزائر والله يرحم الشهداء، وراكم اخوتنا واحباؤنا. السلام عليكم. ربي يحفظك الغالي، الله ينصرك. شكرا. شكرا. ها هو نجيب مامادو هنايا اليوم خالتي عيشه. اهلا بنت الجزائر، واش راكي بنت الجزائر؟ Bonsoir mes frères. Ah les Algériens. Ah le président de l'Algérie. Ah alors il est là. Eh, le Marocain nous a cassé la tête. Il est où Tebboune? Il est là Tebboune avec le président de la Tunisie. Ah, il est là Tebboune, beau gosse. Ça va mon frère? Ça va Mamadou. Salut Mamadou. Mamadou, avec nous, il y a خالتي Aïcha, بنت الجزائر, il faut respecter un peu. Hein, vous les Burkinabés, vous êtes un peu. Ah Non, ouais. non, mon frère. Je vous présente خالتي Aïcha. Je vous présente خالتي Aïcha. Enchanté. بنت الجزائر, tonton, le résistant, Fethi, Tarek, Bousma Haïmon. Enchanté, mes frères et sœurs, tous mes respects. Tous mes respects à l'Algérie et les Algériennes. Bienvenue, Les Mamadou. hommes. C'est pour ça qu'on dit les hommes. La femme algérienne, c'est l'homme. Ça fait plaisir. Merci, merci beaucoup. Et même vous, la femme africaine, c'est des vraies femmes combattantes. Et je vous l'ai dit en 2021, je vous ai dit en 2021, il faut que toute l'Afrique se réveille et fait la main dans la main. On s'entend tous pour faire une seule Afrique unie. C'est vrai que nous, les Algériens, bien sûr, vu à notre développement, à notre émancipé, à notre savoir, on peut vous aider dans beaucoup de choses. Oh, non, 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 on peut les aider, mais qu'ils restent chez eux, hein, qu'ils viennent pas chez nous. Ah oui. Là, toi, oh, arrête là. Le raciste là. On aime l'Algérie. Eh, je connais tous les feux rouges, les dos d'âne de l'Algérie. J'ai fait 2 ans de Sadaka. Je connais bien, moi, Alger. Tous les feux rouges, les dos d'âne, les trous. Je connais tout l'Algérie. Mais nous, actuellement, on va beaucoup au Maroc. Le Maroc nous accueille. Le Maroc veut de nous. C'est pour ça qu'on va africaniser le Maroc. Pas avec nous. On ne veut pas venir en Algérie, non. On veut le Maroc. On n'a pas Patience. besoin de vous. On n'a pas besoin de vous. Je sais. Non, vous avez Je besoin de nous. Nous, on n'a pas besoin de vous. Ma sœur, on a besoin que Dieu, c'est tout. En vérité. Caméra Dieu qui donne. cachée, hein. خالتي Ah, Aïcha, faut pas spécialement parler. après l'attaque du drone, ils nous ont attaqués. Qu'ils restent chez eux. Eh ben oui. Mon hein. frère, le drone, on l'a payé par facilité. Mais ah, on l'a payé, c'est le 30 000. On a cotisé. Tous les pays africains, ils ont cotisé. Et vous, vous avez arrivé, vous l'avez tombé comme ça. C'est pas bien ça. Restez chez vous, c'est la meilleure des solutions. Restez chez vous. Chacun chez lui. Et les vaches sont bien gardées. Ah, je connais pas cette expression, ma sœur. Ça, c'est une expression Ils n'ont française. pas de vaches, خالتي Aïcha, ils ne connaissent pas les vaches alors. Si, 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 on a des vaches. On a des Marocaines chez nous. Si, on a. Si, on a, on a. Enfin. احمد عطاف خوتنا دانيال. للتذكير غدوه ان شاء الله ال live عند خوتنا ساره بنت الجزائر مور صلاه الجمعه كما العاده إن والعوايد شاء الله. live إن شاء لدعم خوتنا في غزه ان شاء الله تكونوا حاضرين بقوه. بربي بربي. ماذا بينا كما قال لك رب العالمين راه جعلها سبب الانسان كما قال لك اللي رزقه ربي يبغي يدعم الصدق والمصداقيه. تشوف بعينيك خويا راهم يطلعوا معنا عائلات يفتحوا الكاميرا معين المكان. هذا message لخوتنا الانسان même اللي ما عندهش دعم الحضور تاعك لل live بمثابه الدعم تبارطاجي لربما بالسبب نتاعك يجي انسان داعم. لربما غدوه ان شاء الله موعد نتاعنا مور صلاه الجمعه اجرنا واجركم عند الله ان شاء الله. وربي يبارك في مالكم وفي الحضور نتاعكم ان شاء الله. ماذا بي والله الا من اجمل اللايفات من اجمل اللايفات. صح لا تخدم مليح بنت الجزائر يعطيها الصحة على الشيء اللي راهي قايمة به. يعني أنا غدوة العشية نسافر قلت لهم غدوة الجمعة. شوف أبو سماحة خويا غدوة أنا توفى ولد خالتي ونديرو la levée du corps. غدوة نصليو عليه صلاة الجنازة ونبعتوه للجزائر نديوه l'aéroport. ما نجمش نكون مع بنت الجزائر على الساعتين من بعد الستة ننجم نكون ان شاء الله يا ربي. Voilà. رانا كل جمعه خالتي عيشه يعني مشي غير هاد الجمعه. موالفه ندخل عندها موالفه. خالتي عيشه وتفكرت الناس اللي راه تضحك عليا وقالوا لي غدوه الخميس راها الوحده تاع الليل يعني دخلنا في الخميس يعني انا ربحتكم انا اللي دوختوني معاكم. رانا الوحده راهي الوحده قريب 10 دقائق يعني دخلنا صحيح راك صحيح دخلنا في الخميس يعني انا راني انتم غالطين. احنا عندنا راهي الساعتين تاع الصباح. قريب دوخوني خالتي عيشه انا كاع حشمت. معليش. رانا دخلنا للخميس و il est 2h08 والحمد لله ما كان حتى مشكل. Après 18h ان شاء الله كي ندخل للدار ندخل باش ندعم بنت الجزائر، ما كان حتى مشكل. الفلسطينيين هذوك هذا واجب علينا، واجب والله يا علينا. خوتي حتى انا ال live هذا نشوفه ايجابي من ناحية واحدة اخرى، هو انه الاسم تاع فلسطين يقعد ينذكر وكترويج للقضية الفلسطينية، يعني ما من الناس تولي هذا الاسم هذا يقعد يتداول، لانه خوتنا في غزة راهم يتعرضوا للاباده هذه بغض النظر على الدعم. حنايا اللي كما قال لك كل شيء راه متوفر قدامنا، وفي بعض الاحيان ما نحمدوش ربي. الناس راها مشتاقة شربة ماء، والله العظيم لا مشتاقة شربة ماء. دخلوا les vidéos هنا عند الاخت ساره وتشوفوا راهم دايرين les vidéos معين المكان مغزه، تشوفوا ناس كيفاش راها دير على شربة تاع ماء. هكا بالهضره كي رانا نهضروا الانسان ما يحش به، بصح تشوفها ونقسم لك بالله غير تحس. وحتى الانسان حنا ما راناش نقولوا ما عندكش باش تدعم ولا ما عندكش كيفاه تدعم، الحضور نتاعك اخي هذا بمثابة دعم.